لما تكون عم تبحث عن شقة مريحة مع هامش من الرفاهية والشياكة بالتفاصيل، هون بتتقلص الخيارات عندك بعد ما كنت محتار بين مشاريع وشقق كتيرة بإسطنبول أمامك. مشروع بروفا 34 بمنطقة بكركوي بإسطنبول، هالمنطقة الساحلية، مشروع حقيقة قدر يجمع ما بين رتابة التفاصيل والتصميم، مساحة من الرفاهية والإطلالة والموقع المميز بمنطقة تعتبر مركزية ومخدمة بشكل عم يخلي الحياة فيها حقيقة مريحة بدرجة عالية. خلونا نشوف المشروع مع بعض. What I did to you, but here's my confession, it's the least I can do. You know I was trying, it was never enough. I needed somebody, but it got too much. مساحة مشروع بروفا 34 عم تكون مساحة كبيرة، عم يتوزع المشروع على مساحة 63 ألف متر مربع، ومثل ما عم نشوف على الماكت حاليا نحن موجودين، المساحة عم تتوزع على 10 بلوكات، عم بتكون تقريبا تحتوي على 407 شقق إجمالي عدد الشقق لهذا المشروع. التوزيع عم بيكون على النحو التالي، عم نلاحظ انه في 4 بلوكات أمامية مخصصة لل5+1 و3 بلوكات خلفية عم بتكون مخصصة لل4+1، بالإضافة إلى خلينا نقول مجمع معزول، أو خلينا نقول برج معزول مخصص لل1+1 بالإضافة لل1+2، عم يكون معزول عن باقي البلوكات بما أنه ممكن يكون مخصص للأوفيس أو للهوم أوفيس فينا نقول. أعلى ارتفاع طابقي عم بيكون 17 طابق للأماميات، 16 طابق للخلفيات، بالإضافة ل 17 طابق لل1+1. طبعا عم نلاحظ انه الشقق الاخيره عم بتكون، او الطوابق الاخيره عم بتكون للدوبلكس، سواء كان بال5+1 او بال4+1. هذا كمان عم يعطي جماليه طبعا بالمشهد، بما انه نحن عم نحكي عن فيو وعن موقع يعني مطل على البحر، فهذا عم يعطي جماليه اكثر لشقق الدوبلكس الموجوده خلينا نقول البلوكات جميعها. طبعا عم بيكون في مثل ما عم نلاحظ في برجين جانبيات، عم بيكون واحد مخصص لفندق الهيلتون والاخر مخصص لفندق الجي دبليو ماريوت، يلي لسه تفاصيله يعني ما اكتملت، ما زال يعني قيد العمل والانجاز فيه، رح يكون لربما ل 2021 يكون الانتهاء منه. طبعا المشروع بيحتوي على الكثير من الخدمات والمرافق الحيويه والجماليه للمكان، مثل مساحات خضراء جيده تعتبر، بالاضافه الى خلينا نقول مسارات للمشي، نوادي، مسبح، ملاعب للأطفال، صالات تنس ورياضة، هذا بالإضافة لوجود مداخل أمامية وخلفية للمشروع، بالإضافة طبعا ل جراجات مخصصة لكل مبنى تقريبا منعزلة، بالإضافة ل1+1 عم بتكون هي تحت الأرض الجراجات. طبعا المشروع فعلا مشروع مخدم بشكل كامل، ما بيحتوي على أي محال تجارية، وذلك طبعا لإحاطته اوريدي، يعني هو محاط بالمولات ومحاط بكثير من مراكز خلينا نقول المولات الحيوية بالمنطقة. طبعا المشروع مطل مثل ما ذكرنا نمبر 1، هو يعتبر من حيث موقعه الجغرافي الحيوي والمركزي بمركز تقريبا المدينة مثل ما عم نشوف على الخريطة. طبعا عدا عن إشرافه على الشارع الرئيسي، فيبعد 1 كيلومتر عن يني محل مترو مرمراي، ويبعد 1.8 كيلومتر عن جاليريا مول، بينما يبعد 1.9 كيلومتر عن أتاكوي مارينا بارك، 4 كيلومتر عن مشفى أوراسيا، 8.5 كيلومتر عن الأكواريوم فلوريا، 11 كيلومتر عن جامعة أيدن الخاصة، ويبعد 50 كيلومتر عن مطار إسطنبول. مشروع بروفا 34 مشروع الفخامة بجدارة، وهذا الشيء عم يتوضح بكل تفصيل موجود فيه، بدءا من الأبواب اللي عم بتكون فعلا بمتانة وبجودة وكواليتي عالي، وانتقالا لنظام
السمارت سيستم، يلي مثل ما عم نلاحظ انه هو فعلا هو الاكثر شيء بيرفكت، يعني مش عم بيكون الافضل، هو افضل من الافضل، لانه عم بيكون مش مختص بس بتفاصيل خاصه بتحكم فيها، بعمل كنترول لبعض الامور الخاصه بالبيت، درجه الحراره او الاصوات او غيره، لا عم بيكون فيك من خلاله طبعا تشوف مثلا حركه المطار، الرحلات، في كمان تتواصل مع السوبر ماركت او المول القريب من هون، المول المتواجده هون، فيك تجري بعض المكالمات كمان، بالإضافة طبعا لكثير من التفاصيل يلي بتهمك داخل المنزل وخارجه. بالإضافة للنظام السمارت سيستم عم نلاحظ وجود ميزة إضافية في المنزل، وهي بكبسة زر وحدة من عند مدخل الباب عم يتحول هذا الزجاج لعازل تام. What I did to you, but here's my confession, it's the least I can do. You know I was trying, it was never enough. هيك وبهالجولة بنكون قدمنا لكم أهم المعلومات يلي بيهمكم تعرفوها عن مشروع بروفا 34. أي استفسارات، أي معلومات إضافية حابين تعرفوها عن هذا المشروع أو غيره، أكيد شركة إكسبندكس ما رح تبخل عليكم، رح تقدم لكم كل المعلومات ورؤيتها العقارية بهذا الخصوص. لا تنسوا دائما متابعتنا عبر صفحتنا على فيسبوك، عبر قناتنا على يوتيوب، وأكيد دائما فيكم تتواصلوا معنا على أرقام هواتفنا. انطرونا بمشوارنا الجاي لمشروع جديد.